الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aujourd'hui, je vais faire un petit résumé du cours métier formation. Rapidement, faites le cours, ce qu'on تعرفوا deux choses. Donc, أول حاجة خصكم تعرفوا الميتي ديالكم اللي دايرين، دونك لا فيليير اللي دايرين ديالكم شنو هي. وثاني حاجة تعرفوا الريغلومون جينيرال ديال التكوين المهني، يعني القانون ديال التكوين المهني كيفاش خدام. دونك أول حاجة الميتي ديالكم باش تعرفوها. في الاخر غنديرو ان بتي اكزومبل ديكزامان اللي تيتحط باش تفهموا لي كيسيون اللي تيتحطوا. دونك باش تعرفوا لو ميتي ديالكم شنو هو، خصكم تدخلوا غير لو سيت ofppt.ma وديروا غير جوجل ofppt باغ اكزومبل. لو ميتي ديالكم بحال تكنيك دو ديفلوبمون انفورماتيك، هي غتدخلوا غتقراو باغ اكزومبل لا بريزونطاسيون ديال لا فورماسيون. دونك شنو هو تكنيسيان سبيسياليزي اون ديفلوبمون انفورماتيك. دونك هادشي مهم تعرفوه، الفيليير ديالكم. لو بروفيل ديال لا فورماسيون، دونك شنو لي كومبيتونس اللي خصهم يكونوا عندك واللي غتاخد ابري سيت فورماسيون انسي دو سويت. هادو نتوما مزيان تقراهم تحفظوهم تعقلوا عليهم. لي كونديسيون دادميسيون، دونك شنو هما لي كونديسيون باغ اكزومبل ديال تكنيسيان سبيسياليزي، شنو خصو يكون عندك لي كومبيتونس فور كاباسيتي دادابتاسيون اوتونومي انسي دو سويت. دونك هادو تقراهم، تكونوا غالبا جينيرال لكاع لي فيليير تقريبا. لورغانيزاسيون ديال لا فورماسيون مهمه، غتشوفوا كاع لي موديول اللي غتقراو سوا في بروميير اني سوا في دوزيام اني. هاد لا كيسيون اوسي تقدر تحط في الميتي فورماسيون. لي زيفالياسيون كيفاش يداروا، دونك كاين اكزامان فان موديول، باساج فان فورماسيون، هادشي كونترول كونتينيو، هادشي غنهضروا عليه ابري. دونك انسي دو سويت. دونك هادي هي لا بارتي الاولى اللي خصكم ديروا. دونك كل واحد يدخل الميتي ديالو، الفيليير ديالو، يقرا هاد لي زانفورماسيون ديال الفيليير ديالو وحتى لي فيليير اللي قراب من الفيليير ديالو. دونك هادي اول حاجه. دونك ثاني حاجه هما الريغلومون جينيرال ديال التكوين المهني. دونك هنايا غتقدروا تيليشارجيو نيت من السيت ofppt.ma سكون ابل لو ريغلومون انتيريور. هنا تيشرح كاع داك الشيء اللي يتعلق بالقانون ديال التكوين المهني. دونك هنا نشوفوا واحد البتي ريزومي على بعض الحوايج اللي مهمين. دونك باغ اكزومبل شنو هو الديفينيسيون ديال ofppt، اوفيس دو فورماسيون بروفيسيونيل بروموسيون دو ترافاي. دونك هادي غتلقاوها في هاد القانون الداخلي. باغ اكزومبل هنا سيكسيون ا تهضر على دي ديسبوزيسيون جينيرال. دونك لي ستاجير في التكوين المهني، دونك خصو اول حاجه يكون سنه هاد الريغلومون انتيريور. دونك تيتعتبر هذا حجه عليك من بعد في لا فورماسيون. تيهضروا على لورغانيزاسيون دو لا فورماسيون، دونك كومون اكسيدي ا لا فورماسيون. دونك لي تيب دو فورماسيون اللي كاين باغ اكزومبل فورماسيون كاليفيونت، هادي تتسمى لا فورماسيون كاليفيونت. دونك تتقرا باغ اكزومبل غير في 6 موا انسي دو سويت. كاين لي فورماسيون ديال التكنيسيان سبيسياليزي باغ اكزومبل، فورماسيون اللي عندهم الباك، فورماسيون ديال التكنيسيان اللي عندهم نيفو باك. كاين الكاليفيكاسيون دونك صحاب الكاتريام التاسعه. كاين اوسي سبيسياليتي دونك صحاب السادس انسي دو سويت. دونك تهضروا على الانسكريبسيون هنا. اوسي تهضروا على باردون الديماراج ديال لا فورماسيون. دونك شاك اني الديماراج ديال لا فورماسيون لي دات ديالو انسي دو سويت. دونك هادشي حتى هو مزيان تقراوه. تري بيان. دونك حنا تنحاولوا نديرو ان بتي ريزومي باش ما يكونش الكور طويل. دونك تيهضروا اوسي على لا فورماسيون جينيرال ديال التكوين المهني. دونك لي كور مع شي يبداو مع شي يساليو انسي دو سويت. باغ اكزومبل 8 لوحده 5 انسي دو سويت، ولا وحده ونص للساعه ونص انسي دو سويت. تيهضروا عاوتاني على لي تيب دو فورماسيون. كاين لي فورماسيون كور دو جور و كور دو سوار. كور دو جور هي العاديه، و كور دو سوار هي اللي تتقرا باغ اكزومبل في لو سوار، ولا الناس تيديروها غالبا الناس اللي خدامين، و تتكون سور 3 ans. دونك تتسمى سي دي اس. هادي مهمه تقدر تحط لكم في ليكزام. دونك سي دي اس هي كور دو سوار. دونك هادي بارتي تاهي مزيانه تقراوها. هنا تيهضروا على لي تيب دو فورماسيون جينيرال. كاين السيكل ديبلومون والسيكل نون ديبلومون. دونك السيكل ديبلومون اللي تيعطيكم ان ديبلوم قلنا بحال تكنيسيان سبيسياليزي انسي دو سويت و تكنيسيان. و سيكل نون ديبلومون يعني اللي تتقراو بحال قلنا بحال فورماسيون باغ اكزومبل كاليفيون، تتقراو باغ اكزومبل غير 6 موا تاخدو اون اتيستاسيون. هنا تيهضروا على لابارتي ستاج اون انتربريز، حتى هي مهمه. دونك ضروري التكوين المهني غديروا ان ستاج اون انتربريز اوبليغاتوار في الدوزيام اني. دونك نتوما احسن تزيدوا دوطخ ستاج في البروميير اني باغ اكزومبل باش السي في ديالكم يولي مزيان.
هنا تيهضروا على لي droits و les obligations ديال لي stagiaires. دونك هنا عندك لو droit d'expression, عندك les obligations droit دير دي réunions ainsi de suite. les obligations يعني خصك تحترم هاد لو règlement intérieur ainsi de suite. عندك لو droit d'assistance et d'aide يعني يعاونوك ainsi de suite. اصلا كل جروب يقدر يكون عنده ان باران. دونك كانوا لي ستاجير عندهم شي بروبليم تي كونتاكتيو هذاك لو باران. دونك غالبا تيكون ان بروفيسور ان فورماتور. تري بيان. تهضروا على sauvegarde دو باتريمون يعني لي ستاجير خصهم يحاولوا يفيو على لا sauvegarde ديال الماتيريال ديالهم والباتريمون ديال لوف بي بي تي. دونك راه خسر هادشي حاجه خصهم يديكلاريوها, خصهم يديروا لا مانتونونس انسي دو سويت. دونك كاين سكون ابل لو ار دي. هادي مزيانه, راه قال لكم في الكونترول شنو هي لو ار دي ولا في لو فهم شنو هو لو ار دي. هو l'unité de ressources didactiques. Donc est constitué d'un fonds documentaire de matériel didactique يعني كاع لي كور انسي دو سويت بحال البيبليوتيك تتكون عندكم في السونتر. دونك هذا هو لو ار دي. نزيدو رابيدمون. دونك سكون ابل لي زاكتيفيتي باراسكولير يعني تو سكي باراسكولير يعني ماشي ضروري يكون عنده علاقه بالقرايه, ولكن تقدروا ديروا اونصومبل في السكولير ديالكم. دونك اون باراليل لا سكولاريتي. وهنا تيسولوا واحد السؤال بزاف, هي تقول لكم شنو هي السي ا دي. دونك السي ا دي اللي تشوفوها هنا في بارتي 3, السي ا دي هي الكوميتي دوتو ديسيبلين. دونك هو واحد الكوميتي, واحد الكلوب ديال لي ستاجير ولا ريسبونسابل دي ستاجير. هنا تقدروا ديروا في الاول ديال العام غالبا تتصايبوا هاد الجروب باش يتكلف بكاع داكشي اللي عنده علاقه بلي زاكتيفيتي ديال لي ستاجير. دونك هنا عقلوا عليه السي ا دي الكوميتي اوتو ديسيبلين. كاين اوسي دوطخ كونساي. دونك هنا باغ اكزومبل هنا كاين واحد كونساي تيسولوا عليه بزاف في ليكزامان في لو اف ام, سميتو سي جي سي بي. دونك سي جي سي بي هو كونساي دو جيستيون اي دو كورديناسيون بيداغوجيك. تكون فيه الديريكتور دو كومبلكس, الديريكتور بيداغوجيك, الشيف ديبارتمون دي ستاجير, لو سورفيون جينيرال, وتكونوا فيه اس اس اي على الاقل. دونك هاد سي جي سي بي تكون مكلف بزاف لي ميسيون. هنا غتلقاو في ريغلومون انتيريور كيلكو ميسيون اللي تيدير, باغ اكزومبل ليلابوراسيون دو بلان دو ديفلوبمون ديال ليتابليسمون ainsi de suite, la bonne marche de l'établissement. Il s'engage في les conseils, il participe au conseil de classe في الاخر ديال العام, و conseil de discipline اللي حتى هو مهم تعرفوه. conseil de discipline دونك شنو conseil de classe. conseil de classe هو تيدار غالبا باش في النجاح. دونك باش تشوفوا لي ستاجير اللي عندهم دي ديفيكولتي ولا اللي غينجحوا والنقاط ainsi de suite. و الكونساي دو ديسيبلين هي راه كان شي ان ستاجير عنده ان بروبليم, دونك تيديروا ليه ان كونساي دو ديسيبلين. هنا راه جو سي با كان عنده واحد الكومبورتمون ماشي هو هذاك مع ان اوتر ستاجير ولا كيلكو شوز كوم سا, وهنا تكونوا دي سانكسيون. دونك هنا كاين هاد البارتي تهضروا على الكونساي دو ديسيبلين. دونك فيت اتونسيون لي سانكسيون راه يقدروا يكونوا حتى يوصلوا حتى للطرد. دونك اتون في لي كونساي دو ديسيبلين. دونك هنا كاين قلنا الكوميتي دوتو ديسيبلين, قلنا هي سي ا دي الكاد ديال لي ستاجير. هنا تيهضروا عليها بالديتاي. دونك شنو لي ميسيون ديال الكاد. هنا السؤال يقدروا يعطيو لكم باغ اكزومبل كاين باغمي لي ميسيون ديال هاد الكلوب ديال لي ستاجير هو ليجيان لا سيكوريتي, ليكونومي دينيرجي انسي دو سويت. هنا تيهضروا بالديتاي على ليجيان اي سيكوريتي يعني النظافه والامن. دونك هذا سي ان كونساي ولا كوميتي تكون فيه سيرفيون, ديريكتور دو كومبلكس, ديريكتور بيداغوجيك, وواحد دو ستاجير من هذاك الكلوب ديال لي ستاجير الكاد. دونك يقدروا يسولوكم شنو هو هذا الكوميتي ديجيان اي سيكوريتي. تري بيان. هنا تيهضروا على لابارتي ديال لي زيفالواسيون. دونك لي زيفالواسيون في التكوين كاين فيهم لي كونترول كونتينيو, وكاين فيهم لي زيكزامان دو فان دو موديل. دونك كل موديل عنده على الاقل دو كونترول كونتينيو بلس واحد ان اكزامان دو فان دو موديل. دونك ليكزامان فان دو موديل تكون عليه لي دو تيير ديال النقطه فينال. وكاين اوسي لي زيكزامان دو فان داني غالبا تكون ان اكزامان دو باساج هو اللي تيدار في الاخر ديال لا بروميير اني, باساج على دوزيام اني تكونوا ناسيونال. وكاين لي زيكزامان ديال الدوزيام اني, اكزامان دو فان دو فورماسيون تيتسمى او اف اف. وكاين كما قلنا لي موديل كاملين, كل موديل تدوزو فيه ان اف ام, ان اكزامان, ان كونترول ولا دو كونترول كونتينيو على الاقل. هنا غومارك لا نوت زيرو. دونك راه جبتو زيرو في لي زو اف ام. اتونسيون خصكم تجيبو بليزيور زيرو باسكو سون دي نوت اليميناتوار. باغ اكزومبل جبتي واحد ان زيرو في لي موديل دو كومونيكاسيون ولا كيلكو موديل امبورطون, راه peuvent être des notes éliminatoires يسقطوك. دونك فيت اتونسيون راه ما حضرتيش لشي اكزامان, خصك تجيب سيرتيفيكا ميديكال. دونك خصك ضروري تجيب ان جوستيفيكاسيون. دونك هنا تهضروا على ليكزامان دو باساج
الديتاي ناجح على باغ ناجح على 10، ولكن في بروميير اني جبتي 9 وكان عندك لا ديسيبلين مزيانه. دونك كاين واحد الموديل سميتو ديسيبلين، دونك تيبدا عندكم في الاول مزيان، عندكم حتى ل 20 دونك ولا هنا كنتو عندكم لابسونس ولا دي كونساي ديسيبلين، عندكم شي مشاكل مع الاداره تيبداو ينقصوا لكم النقاط. دونك راه كان عندك حتى مشكل تقدر تنجح على 9 براشطي، وراه قل من 9 راك غدوبلون. وكاين حتى قل من باغ مشيتي شي نقطه ناقصه بزاف تيديروك غير اورينتي، يعني تيبدلوا لك كاع الشعبات، يعطيوك شعبه سهل منها ما عندكش حق ترودوبلي في هذيك الشعبه. دونك هنا بالنسبه للدوزيام اني اكزامان فان دو فورماسيون نجاح على 10، ولكن يقدروا يديروا لك ان بونيفيكاسيون ولا بحال راشطي على 9 ونص، ولكن خصهم يكون عندك حتى بروبليم انسي دو سويت. دونك هنا حاولنا نديرو هاد الريزومي. كاين لي سانكسيون دو لا فورماسيون قلنا يعني لي ديبلوم تاخد لا فورماسيون. كاين لي فرود اوز اكزامان، فيت اتونسيون في الامتحان راه درتي فرود يعني ان اف ام ولا الامتحان الوطني راه يقدروا يكونوا دي سانكسيون توصلوا للطرد لمده 3 سنوات، يعني راه كتبوا بك رابور دو فرود. هنا حاولوا لا فرود يعني النقله ما تكونش في الامتحانات. هنا تيهضروا على الباسغيل، يعني صاو دي كوا الباسغيل هو راه الناس ديال التقني راه جابوا مزيان لي 5 بروميي غالبا تيديروا لهم باسغيل الحق يديروا تقني متخصص. وكاين هاد القضيه من تقني لتقني متخصص، من كاليفيكاسيون التقني ومن سبيسياليتي الكاليفيكاسيون. دونك كاين الكونديدا ليبر، يعني كونديدا يقدر هو يكون قرا عامين ولكن ماشي محالفوش حد يشد الدبلوم ديالو، دونك عنده الحق يدير كونديدا ليبر لمده 5 سنين، ولكن خصو يكون ديجا قاري عامين ديال التكوين ولكن ما نجحش ولا شي حاجه. هنا تنهضروا على لاسيدويتي كومبورطمون قلنا مهمه في التكوين. دونك هنا دونك راه كانت كنا واحد الموديل سميتو لاسيدويتي. دونك هنا حاولنا نديرو واحد الريزومي جينيرال على هذا الموديل. غنشوفوا رابيدمون واحد البتيت اكزامان. باغ اكزومبل هنا اف ام ديال ميتي فورماسيون. السؤال الاول كيسكو سينيفي لا فورماسيون انيسيال اي لا فورماسيون كونتينيو. دونك هنا الفورماسيون انيسيال باغ اكزومبل هي لا فورماسيون اللي تدار اون باراليل فاش تديرو نتوما عاديه الريزيدونسيال انسي دو سويت، ولا تقدر تكون حتى التيرني يعني فورماسيون ريزيدونسيال. هاد السؤال يقدر يتحط هو فورماسيون اللي تدار 100% في ليطابليسمون، و التيرني هي فورماسيون اللي تدار لا موتي دو طون في ليطابليسمون لا موتي دو طون في الشركه. وفورماسيون كونتينيو لي فورماسيون يقدروا يديروا لي زاكسيون اللي تيداروا لي جون اللي خدامين ديجا انسي دو سويت. تسمى دي فورماسيون كونتينيو. هنا قال كي سون لي ديمارش à suivre pour décrocher un stage en entreprise. Donc, des questions générales, pour avoir un stage en entreprise, شنو les démarches اللي خصك دير. دونك كيفاش تقلب على ان ستاج، لي ديمارش ادمنستراتيف باغ اكزومبل تاخذ لا كونفونسيون دو ستاج مع السيرفيون جينيرال وتمشي تسنيها عند الشركه انسي دو سويت. quelle qualité possédez-vous pour exercer votre métier. يعني الكاليتي اللي خصو يكون عندك باغ اكزومبل باش تكون ان جو سي با ان تكنيسيان ان ديفلوبمون انفورماتيك، خص يكون عندك باغ اكزومبل لا ديسيبلين لا ريغور، يكون عندك لا كومونيكاسيون ان بو دونجلي، لا لوجيك. دونك هنا كلهم مزيانين. كو سينيفي او اف ام اف اف كاد او اف ام اكزامان دو فان دو موديل اف اف اكزامان دو فان دو فورماسيون كاد كوميتي اوتو ديسيبلين انسي دو سويت. هنا قالك طوني دي زانتيتولي دو 4 موديل دو فوتر فيليير. دونك نتوما تكونوا قريتو قلنا لي موديل كاملين ديال لي فيليير ديالكم، غتعطيو دي زيكزومبل ديال 4 لي موديل اللي غتقراو في الفيليير ديالكم. يقدروا يقولوا لكم دوني d'autres filières similaires à votre filière. يعني نتوما باغ اكزومبل راك ديفلوبون انفورماتيك تقول لهم بحال اش كاين الريزو انفورماتيك كاين الملتي ميديا. كنتو دوك تيتسموا لي فيليير ديال انتيك هادو نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون دو كومونيكاسيون. يقدر يقول لك راكتو باغ اكزومبل نتوما جيستيون هاد القطاع ديال الجيستيون لو سيكتور تيتسمى الا جي سي. يقدر يقول لك عطيني دوطخ فيليير بحال الفيليير ديالك ديال الجيستيون، غتقول لي كاين باغ اكزومبل كوميرس انسي دو سويت كونطابيليتي انسي دو سويت. دونك هنا جو vous remercie et الله يعاون الله يسر الامور الجميع.